يتيح النظام التعليمي الفرصة للجميع؟ لا ليس تماما، نعم تماما، لا على الإطلاق، نعم إلى حد ما. بحس نعم إلى حد ما. إحنا عندنا التعليم بأعلى برسنتجز يعني. صح، بس نوع التعليم يعتمد على المال. هون عم نرجع لموضوع الرأسمالية، يعني كل ما تدفع أكثر كل ما بتاخذ تعليم أحسن. نعم إلى حد ما. نعم إلى حد ما. نعم. نعم يعني نعم إلى حد ما. وأنا بالنسبة لي نعم تماما. نعم تماما. نعم إلى حد ما. ليس تماما. نعم إلى حد ما، يعني فرص، ما بيعطي فرص، بس مجانية التعليم موجودة بس ناس بدها تدرس. نعم إلى حد ما. نعم إلى حد ما. يمنح النظام التعليمي الإعداد المناسب لميدان العمل؟ لا ليس تماما، نعم تماما، لا على الإطلاق، أو نعم إلى حد ما. لا ليس تماما. معظم الناس اللي بتشوفوهم بيحكوا اللي درسته غير عن اللي بشتغله، اللي درسته غير عن اللي بشتغله. صح، هذا عشان بيركزوا أكثر على النظري من العملي. يعني إذا مثلا مهنة زي إعلام لازم يركزوا على الناحية العملية كمان على الناحية النظرية. نعم. نعم تماما. إلى حد ما. إلى حد أنا ما. بالنسبة لي لا على الإطلاق. نعم إلى حد ما. إلى حد ما. نعم. ليس تماما. لا ليس تماما. نعم إلى حد ما برضو. نعم. يتوج النظام التعليمي الاستحقاق والجدارة؟ لا ليس تماما، نعم تماما، لا على الإطلاق، أو نعم إلى حد ما. نعم إلى حد ما، بدناش نظلمهم برضه. صح، نعم إلى حد ما. نعم إلى حد ما. لا ليس تماما. نعم. والأردن أخذت مناصب يعني بالشرق الأوسط تفوقت على الكل، إن شاء الله ظل هيك. نعم تماما. ما راح أجاوب على الجواب. النظام التعليمي بالنسبة لي لا يتوج الاستحقاق والجدارة. نعم بعض الشيء. نعم. ليس تماما. نعم. نعم إلى حد ما. لا ليس تماما. نعم تماما. في نظرك من المطالب بتمويل فترة الدراسة والاندماج في العمل؟ أنا بنفسي عن طريق عملي، أو أنا بنفسي عن طريق الاقتراض، أو أسرتي، أو الدولة، أو الشركات؟ إيش رأيك؟ بحس الدولة وأنا. إحنا بمجتمعاتنا بنظلم الأهل كتير. صح. بحسوا حالهم إنه هذا واجبهم، مع إنه هو فعليا لا. ولا إيش رأيك؟ هو عادة في الدول الأوروبية الدولة هي المسؤولة، بس هلا إحنا دولة يعني فقيرة وهيك، فما بدناش نحمل الدولة كل المسؤولية، كمان ما بتقدر. فأنا بحكي يعني الأسرة جزء والدولة جزء، عشان كمان لازم يركز على دراسته مش على الشغل. أنا ما بدي أجاوب. أنا بحكي مفروض الدولة. يعني الأسرة. أنا بنفسي عن طريق عملي. أكيد أنا بنفسي عن طريق العمل. أنا بالنسبة لي يعني كمواطنة حقي على الدولة اللي بعيش فيها إن هي تأمن لي التعليم المجاني، لأنه التعليم هو أساس كل شيء في الحياة. يعني قد تكون الدولة شريكة والعامل الفردي شريك، فأنا بعتقد أن الدولة هي يعني لها الدور الكبير في توفير فرص العمل وخلق الاستثمارات أو ما شابه ذلك. أنا بنفسي عن طريق عملي. أنا بنفسي عن طريق عملي. الدولة يفترض. أعتقد الدولة. أسرتي. هل تثق بالمدرسة؟ من 0 ل3، 0 يعني لا، 3 يعني نعم كليا. برضه 2. أنا كمان نفس درجة لا أثق على الإطلاق. أنا نعم أثق كليا بالمدرسة. يعني مدارسنا اليوم لا، ما بثق فيها، غلط كلها. 2. إلى حد ما 2. نعم. 2 من 3. 2 من 3. يعني المدرسة هي شيء مهم يعني، بس في عنا مخرجات بالتعليم فيها نسب خاطئة، لكن نأمل أنها تكون أفضل. نعم أثق جدا. 1 من 3. 3. لا أثق في المدرسة. 0 كمان، مش 1، 0. لا يعني
لا أثق بالمدرسة بس مو لدرجة عالية، يعني مثلا 2 خلينا نقول. نعم أثق كليا. لا أثق على الإطلاق. خلال دراستك أحسست بأنك في مشقة أو سعيد أو وحيد أو محترم أو بلا اهتمام أو مساند أو لا شيء من هذه الاقتراحات؟ سعيد كانت حلوة. سعيد وفي مشقة كمان في الدراسة، في شغل، في دراسة. أنا بحكي يعني سعادة بس فيها تعب. محترم. سعيد. يعني الدراسة إشي منيح، يعني بخليك قريب من العالم، بخلي لك أصحاب، تعارف يعني. سعيد يعني. في مشقة. يعني ما بين سعيد وفي مشقة أكيد، يعني طلب العلم بيحتاج لمشقة وبيحتاج لسهر. أنا خلال دراستي كنت مساندة من الأهل طبعا بالدرجة الأولى. يعني محترم. سعيد. سعيد. صراحة الدراسة بتحسسك إنك شخص محترم. أو سعيد يعني عن جد. لا شيء من هذه الاقتراحات. لا أنا بعدين. يعني الدراسة إشي إجباري. لا إذا بتحبي الدراسة بتكون سعادة. اختي على السعادة. في مشقة ولكن سعيدة. في مشقة؟ طبعا. اوكي. عادي بالنسبة لي عادي.